عليكم، مرحبا بكم في قناتي مروكن تيستي. نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده. اليوم ان شاء الله غنحضروا جميع تورته راقيه في الشكل وحتى في المذاق. مكوناتها بسيطه وفي المتناول، غتبرعي بها ان شاء الله عائلتك. لا جينواز بلا دقيق كتجي خفيفه ولذيذه، وغنضيفوا لها ان شاء الله واحد المكون كيعطيها لذه وقرمشه غزاله. فخليكم معايا للاخر باش تشوفوا جميع مقادير وتفاصيل تحضير هذه التورته. بالنسبه للكيك ديال اليوم ان شاء الله غنقادوه على 4 المراحل، وغتشوفوا معايا كل مرحله بمقاديرها بطريقتها ان شاء الله باش نكون خفيفه على قلوبكم وتقدروا تكملوا معايا لا فيديو حتى للاخر. المرحله الاولى مرحله الكيك، والمرحله الثانيه لا كريم باتيسير، والمرحله الثالثه الكروكون ديال اللوز، والمرحله الرابعه الكلاصاج اللي غندير نزينوا به الكيك ديالنا ان شاء الله. اول حاجه غنبدا بها هي الكيك ديالي اليوم لا جينواز ما غنحتاجش فيها الدقيق، غنستعمل فيها هاد صابلي هنريس. غنحتاج منه ان شاء الله 4 باكيات صغار. انا ما لقيتش الباكي اللي كيكون كبير، خديت هادو صغار 4. الا كان عندكم الكبير خذوا جوج باكيات. وكاس ديال سنيده، العبار دائما كاس عنبه، كاس سنيده، كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب، 4 البيضات، خماره من فئه 8 غرام، وجوج معالق كبار ديال الكاكاو والمر اللي كيكون مسوس ماشي حلو، وشويه الملح. هنايا في الكاس عندي ديال مولينكس ديال الطراب الكهربائي. قسمت البسكوي ديالي، قسمته طريفات هكا عشوائي. غنضيف له سنيده ونضيف الزيت، المكونات ديالي كلهم، والحليب، والشوكولا بودر، وقريصه الملحه، والخماره. غنضيف العناصر كلها. هاد الكيك راه كيوجد دغيا وكيجي ساهل، وحتى هذا كيجي لذيذ بزاف. نضيف البيض، صافي، وغنخلط كل شيء مزيان ونتلاقاو ان شاء الله. بعد ما طحنت العناصر كلها، شوفوا معايا لا تكستور ديال لا جينواز كتجي خفيفه، والنتيجه راه كتجي زوينه بزاف. هنايا انا دهنت المول ديالي من الجناب بالزبده ورشيت عليه شويه ديال الدقيق، وفرشت له البابي سولفيريزي في التحت ديال المول. وغندير دابا الكيك ديالي يطيب على 180 درجه، يطيب من التحت وعاد نشعل ليه الفوق. المرحله الثانيه غنوجدوا لا كريم باتيسير. غنحتاج فيها 500 ملل ديال الحليب عادي، 60 غرام ديال البودره ديال لا كريم باتيسير، 50 غرام ديال سنيده حسب الذوق. الا بغيتو تزيدوا اكثر من 50 غرام على حسب الذوق ديالكم. عندي انا هنايا 50 غرام ديال الزبده حيوانيه باش تعطيني لذه لهاد لا كريم، قياس 2 معالق كبار هكاك، 2 بيضات، والنكهه ديال الكراميل. قبل ما ندير الخليط ديالي فوق البوطه غنخلط العناصر كلها الا الزبده والنكهه. غندير الحليب، سنيده، لا كريم باتيسير بودره، غندير 2 بيضات. غنخلط كل شيء مزيان، عاد نديرها فوق البوطه ان شاء الله، وحتى توجد عاد نضيف لها الزبده والنكهه باش تبقى النكهه باينه، وحتى الزبده تبقى اللذه ديالها زوينه. شوفوا معايا هنا لا كريم باتيسير وجدات وطفيت عليها البوطه. غنبقى نضيف في هاد الطريفات ديال الزبده، والزبده من الاحسن تكون
بحراره المطبخ باش دغيا تنسجم لكم وتذوب لكم في هاد لاكريم. ونصيحه، هاد لاكريم مع فيها هادوك جوج بيضات ينفو ديروها فوق البوطه قبل ما تطفى، بقاو تخلطوا فيها مزيان. هي كطيب وانتم كتخلطوا باش البيض ما يتكللش لكم وتجيكم ناجحه ان شاء الله. صافي كيذوبوا هاد الطريفات ديال الزبده دغيا كيذوبوا حيتاش عندنا هاد لاكريم مازال سخونه. صافي غنضيف ليها دابا، غنكهها بالكراميل، نضيف ليها قياس نص معلقه. معايا انا هنايا غنجمع ليها الجنيبات. صافي انا غطيت ليها الوجه ديالها كله بابي سولوفان. بغيت السولوفان يقيس الوجه ديال لاكريم باتيسير باش ما تكونش ليا واحد الطبقه كتولي قاصحه في التالي ملي كتبرد لاكريم. المرحله الثالثه غنوجدوا ان شاء الله الكروكون باللوز. غنحتاجوا فيه 150 غرام ديال اللوز بالقشره ديالته. هنا ندير الجلوكوز نص رابعه 125 غرام، وهنايا الزبده عندي 60 غرام، والسكر كلاصي 40 غرام ديال السكر كلاصي. كاسرونه غندير الزبده ديالي. هنا انا الزبده خديتها حيوانيه، وانتم لكم الاختيار اي زبده كتعجبكم. السكر كلاصي، وغندير حتى الجلوكوز. بالنسبه للجلوكوز انا دائما كنفزق يديا شويه بالماء عادي. كيف كتعرفوا الجلوكوز راه كيبقى يلصق بزاف، وغنديرو في الكاسرونه. شفتيو معايا كنفزق يديا كتجي سهله. هاد العناصر ديالي غنشعل عليها البوطه تكون شويه مهيله، وغنخليهم حتى تذوب ليا الزبده وينسجموا ان شاء الله. ينسجموا ليا العناصر غنخليه يغلى واحد 3 الغليات هكا صافي، وغنطفي عليه. غنضيف له اللوز كيف قلت لكم، اللوز بقشوره. هاد الكروكون كيجي لذيذ وزوين. دابا تشوفوا معايا انا اختاريت هاد المول، قلت نديرو فيه باش ما يلصقش ليا. وانتم الا ما كانش عندكم ديروا اي مول عندكم وغلفوه بالبابي سولفيريزي باش ما تلصقش لكم هاد النوغا منين طيب. صافي وغنديرو في الفران حتى يتكراميليزا ويعطي واحد اللون زوين ان شاء الله، ونتلاقاو. شوفوا معايا انا هنايا الكروكون راه وجد عندي. باش غتعرفوه ديك السكر كلاصي والزبده والجلوكوز اللي خلطتو النوبه الاولى مع اللوز كيتكراميليزا، كيولي اللون ديالو مذهب. صافي كتحيدوها حتى كتبرد وغنشوفوا ان شاء الله. هنا انا غنهرمش هذاك الكروكون ديالي، نهرمشو غير شويه. شوفوا معايا هنا لاكريم باتيسير بعد ما بردات ليا غنخلطها شويه مزيان بالباتور ونطلقوا ان شاء الله. انا بعد ما طاب ليا الكيك قسمته على زوج، غنسقيه بالقهوه. وانتم اي قهوه عندكم كتعجبكم تقدروا تستعملوها. وكي كتعرفوا القهوه الكراميل والشوكولا راه كيتواتاو بزاف. كيجي هاد الكيك كيجي لذيذ وزوين وهاد الكروكون تا هو كيضيف له واحد النكهه خاصه. بعد ما سقيت الكيك غنضيف له نص ديال هاد لاكريم باتيسير حتى هي راه جات لذيذه بزاف. غنضيف دابا الكروكون ديال اللوز. كيعطيها واحد المذاق غزال. غنضيف الطبقه الثانيه ديال لاكريم باتيسير اللي بقات ليا. معايا قاديت لاكريم باتيسير والكروكون مزيان. من الاحسن فينيو هاد الجنيبات اذا كانت فيهم لاكريم باش يجيكم لا فينيسيون الحليوه ديالكم زوينه. الطبقه الاخيره ديال الكيك ونسقيها مزيان بالقهوه.
وندخلها للكونجيلاتور نخليها حتى تبرد شويه عاد نتلاقاو باش نزينوه. ودابا نشوفوا المرحله الرابعه، المرحله الاخيره ديال الكلاصاج كراميل. غنحتاجو فيه نص رابعه ديال التانيده 125 غرام، وعندي هنايا لا كريم دو كويسون 150 غرام، وربعه المعالق كبار ديال الماء، وهنايا عندي الناباج 2 معالق كبار، و3 الوريقات ديال لا جيلاتين. اول حاجه هاد لا جيلاتين عندي غنفزقها مزيان في الماء ونخليها. ناخذ كاسرونه من الاحسن تكون ثقيله، عندي فيها هذوك 4 المعالق د الماء وسنيده، وغنديرها في البوطه حتى يتبدل اللون ديالها يولي يذهب شويه. غنبقى نحركو بشويه حتى يتبدل اللون ديالو يولي شويه دكن. شوفوا معايا اللون ديالها هاد السنيده والماء ذهب، ما بغيتوش انا تولي كراميل يكون اللون ديالو دكن غير بحال هكا. طفيت عليه البوطه وغنضيف لا كريم دو كويسون ديالي تسخنتها. مهم هاد المرحله سخنوها عاد ضيفوا ليها باش ما تكونش هي بارده وهاد الكراميل عندكم سخون. بعد ما ضفت ليه لا كريم غنعاود نرجع البوطه نشعل عليه حتى ينسجموا ليا العناصر مزيان وهذاك الكراميل يذوب ليا في لا كريم. صافي انا الخليط ديالي وجد، نسجموا العناصر كلهم. غنعصر جيلاتين مزيان من الماء ونضيفو نحرك باش يذوب ليا. صافي دابت ليا لا جيلاتين، غنضيف له دابا الناباج. غنخلي الخليط ديالي حتى يبرد يبقى شويه دافي ونديروه ان شاء الله فوق الحلوه ديالنا. هنا بردات الحلوه ديالي تماما، خرجتها من الكونجيلاتور، وهاد الكلاصاج ديالي حتى هو كيبقى غير شويه دافي. غنديرو فوق من الكيك. غنحاول نوزعو على الوجه ديالها كله. شوفوا معايا الكيك، انا هنايا زينته بالكروكون ديال اللوز اللي بقليت منه شويه وشوكولا بوافر، وانتم تقدروا تزينوه باللي موجود عندكم اللي متوفر. وكيف شفتوا لا جينوازي راه بلا دقيق، كيجي خفيف ومهوي، والمذاق ديال الهيرنيس كيتواتى بزاف مع الكروكون ومع القهوه والكراميل، وخاصه الكروكون اللوز راه كيعطيه واحد المذاق هائل، كيجي لذيذ بزاف. نتمنى هذا الكاطو يعجبكم وتجربوه ان شاء الله وينجح معكم. غنقطع لكم طريف باش تشوفوا ان شاء الله من الداخل كيفاش كيجي. شوفوا معايا كي كتجي من الداخل، كتجي كتشهي وكتجي لذيذه، وان شاء الله تعجبكم وتعجبوا وليداتكم. ما تنساوش كيف ما ديما دعموني بلايك وابوني وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم دائما الجديد ديالي، وبارطاجيو ما بين الاهل والاصحاب باش تعم الفائده وبصحه وراحه.